السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما راكم تشوفوا خبر محزن، ماتوا بالريش تاعهم. ربي يعوضنا خير ان شاء الله. خبر يعني والله التحية لاباس بهم. ما فهمتش يعني التقلبات الجوية هذه، بردوا والله ما نعرف. هاك تشوفوا الريش، ماتوا، ربي يخلف علينا. ما نفشلوش، ما نفشلوش، ثم ما نفشلوش. هذا خبر قال واحد يعني معول نديهم هنايا، ومن بعد قلت خلي حتى نحجل، ومن بعد ما قعدش. يعني الاكل كاين، كل خير كاين، ربي يخلف علينا ويعوض علينا. Par contre كاين عش، الله يبارك فيه، هذا فيه خمس بيضات الحمد لله، كلها ملقحة، كلها ملقحة في خمسة، الله يبارك. عندي عش واحد آخر فيه، هذا جديد، هذا جديد بين 5 أيام ولا 6 أيام، نشوفوا بعد ذلك فيه ثلاث بيضات ما شاء الله. واش غنديرو؟ الواحد ما يفشلش، ما يفشلش، ثم ما يفشلش. قدر الله ما شاء فعل. الجو في عين مليلة راهو بارد. سيد العشوش جدود جدود نشوفهم، نتبعوا عيش واحد اخر ان شاء الله. هاك تشوفوا الامطار، ها هو، تشوفوا الدعوة كيف مرنخه، سحاب، برد. المهم خلاصة قول انك اذا فشلت واستسلمت راح تخسر المقنين تاعك وتخسر يعني المتعة اللي راك تتمتع فيها. انا بربي ان شاء الله مانيش حنفشل وراح نكمل في انتاج الحسون ان شاء الله، وارزاق يعني ارزاق، الحمد لله على كل حال. الشكر لله ثم الشكر لله ثم الشكر لله. ايا بالتوفيق للجميع وربي يعينكم خاوتي، واحد البرد. الحمد لله على كل حال، الحمد لله على كل حال، وبالتوفيق للجميع. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.